هذا هو لو برينسيپ، سي كو واخا داير دابا الا عقلتو داير اون سي ال اللي فيها هنا bloquer tout, seulement les réponses ils ont été inspectées هما اللي كيدخلوا. وهذه هي لا بروميير لوجيك اللي شفنا ديال لانسبكسيون، لو فيت انني نرد ان روتور firewall avec état. La première technique هي السيباك. داكوغ، نديرو ان ديرنيي تيست هنا. دابا من remarquez من le routeur سيباك اللي هو هذا. نفيدي شويه هذا. بغيت ندير ان بينغ ل 11 tout à l'heure راه كان كيبينغي، ولكن remarquez دابا نصا السيرفر، يعني من الروتور سيباك للسيرفر نورمالمون ما غيجاوبنيش. علاش ما غيجاوبنيش؟ سا فو با دير بانه ما وصلش ليه، لا، البينغ الايكو ريكويست مشات، ولكن الايكو ريبلاي باش غترجع بلوكاها، لان ما عندوش شي حاجه كنقول ليه انسبكتي ليا لو ترافيك جينيري منك انت. دابا هاد لانسبكسيون صالحه لاياش؟ صالحه لي باكي اونطرون و سورطون. دابا انا ملي وصلت البينغ سي من الروتور الويمن، بحال قلت ليه انت اللي غتصيفط، انت اللي غتخلق هذاك الميساج اي سي ام بي، وانت اللي غتصيفطو. دونك لو ترافيك جينيري بار لو روتور lui-même ما كدخلش في الانسبكسيون. دونك واخا درت ليه انا اي سي ام بي راه فيها الانسبكسيون، ولكن علاش كيطبقها؟ كيطبقها على لو ترافيك اللي داخل منه وخارج اون طون كو فاير وول. الباكي اللي كنصوبو انا ما داخلش في هاد لي زانسبكسيون. ولكن شنو هو الحل؟ كاين الحل هو غنزيد واحد لو مو في الاي بي انسبكت. دابا اي بي انسبكت فاش كريتها درت اي بي انسبكت نيم وعطيتها ان نون، قلت لها تي سي بي ولا يو دي بي ولا اي سي ام بي. لا، دابا غنزيد شويه في لا كونفيغوراسيون. قبل ما نزيد غادي نشوفوا اوسي كومون الا بغينا نسوبريميو l'inspection. Donc là, on supprimer l'inspection, même commande avec laquelle je l'ai créé, بحال دابا هاد IP inspect name هي باش كريت، غندير قدامها no باش ناليليها. D'accord. Donc je vais annuler l'ancienne configuration باش ندير la nouvelle configuration ويولي الروتور حتى هو il est capable انه يوصل l'extérieur. ندير no في الاولى، لا ميم شوز في ICMP. الا بغيت غير اي سي ام بي بوحدها راه ندير اي سي ام بي. دابا انا بغيت نوريكم نسوبريميهم كاملين والتي سي بي حتى هي، غير باش نوصل لهاد لا كونكلوزيون. دونك كونت فو سوبريمي، يعني ملي كدير ان نو اي بي انسبكت نيم، فو سوبريمي لانسبكسيون، وحتى اي بي انسبكت اللي درتي في الانترفاس اي سوغا سوبريمي بار ديفو. ماشي بحال لي زاسيل. لي زاسيل الا سوبريميتي لا سي ال كيخاصك ترجع للانترفاس وتسوبريميها من الانترفاس. لا، هنايا سي شويه سي ليي. اون فوا كندير نو اي بي انسبكت اوتوماتيكمون كتسوبريمي حتى، يعني كتسوبريمي لانسبكسيون اللي درتي في المود كونفيغ، وكتسوبريمي حتى لو نون ديالها اللي كاين في في الانترفاس. دونك باش نفيريفيو شو ران على الانترفيس فاست 1.0. فوالا غوماركي حيد لي هذيك الانسبكت وخلى لي غير ديال لاكسيس ليست اللي كنت درت. راه كنت داير اوسي انا اي بي انسبكت الى عقلتو لو نون ديالها ودرت فيها اوت. دونك ريان دو. دابا غادي نبداو لا كونفيغوراسيون جديده باش لا ميم شوز كيما شفنا تو تالور، سوف كو غادي نزيد ان لو روتور لوي ميم الى جينيرا ان ترافيك اي سي ام بي ولا تي سي بي ولا يو دي بي حتى هو يتانسبكت.
Donc, la même commande, IP inspect. Donc, name تاعي نخلي لها le même nom, donc ITU inspect la TCP. D'abord هنايا je vais ajouter واحد le paramètre li router tiré trafic. Donc هذا router trafic بحال كتقول للروتور le trafic généré par toi-même بحال كتقول له حتى هو il sera inspecté. تقدر ما ديروش التي سي بي، تقدر بحال دابا تي سي بي ديرها كما درنا افون تي سي بي و يو دي بي، ولكن تجي الاي سي ام بي الا بغيتي البينغ مني لونسي الا بغيتي الروتور مني لونسي البينغ ترجع لا ريبونس ديالو ديرها غير في اي سي ام بي. هذا الراوتر ترافيك ديرها غير في اي سي ام بي، حنا نديروها فيهم كاملين. دونك لا ميم شوز غادي نديرها في يو دي بي، ولا ميم شوز نديرها في غير دابا خصني عاوتاني نرجع للانترفاس ونديرها لان ما غيزيدهاش بوحدو، كيسوبريميها بوحدو اوتوماتيكمون، ولكن كونت فو ريكريي الاي بي انسبكت ما كيديرهاش، ما كيكونفيغوريهاش بوحدو. دونك الانترفاس ديما فاست 1 0 فاست 1/0 اي بي انسبكت لو نو باش نكوبيه وديما في الاوت. دونك نجربوا باش نشوفوا واش لا كونيكتيفيتي باقا بين الكليون. Voilà, ça marche sans problème. Et le ping, ou la même chose. Là, on va dire telnet 11. Telnet, sans problème, hein, d'abord, le routeur lui-même, il a lancé un ping le 11, les mecs tout à l'heure, ça ne marche pas. Un serveur. Remarquez, d'abord, ah, où ça marche. Donc là, j'ai le show IP inspect sessions. Voilà. Remarquez. عطاني حتى دار لي لانسبكسيون حتى على الانترفاس ديال الروتور. دونك ال 1.1.0.0.1 اللي لونسا البينغ ل 11.0.0.100 اللي افون نورمالمون ما كانش كيدير لي لانسبكسيون عليها. وهذه راه ديال اللي تيستيت في الاول ديال الكليون 10.0.0.10 كليون ويندوز 10 مع سيرفر في التيلنت 23. داكور. دونك ديك لا كوموند router-trafic il permet انه كتسمح حتى le trafic qui est généré par le routeur lui-même انه دار له une inspection. Donc en plus il a بغيت ان بحال دابا من الروتور باش نتيستي لي كونيكتيفيتي على برا ويرجعني لا ريبونس، ولكن الناس اللي كاينين في الانترنت الا بغاو يلونسيو ليا البينغ انا في الروتور ديالي في الانترفاس ديال الروتور هنايا فاست 01 ما نردش لهم انا الجواب باش يعرفوا ما يعرفونيش واش كاين اون لين ولا لا، ولا يسحبوني ما كاينش اون لين. دونك جو في اجوتي هنايا هذه شويه ندخل الانترفاس اللي ليكسترن هي بالنسبه لي انا هي الانترفاس فاست. هذا ان كومبليمون نيت با اوبليجي سي اوبسيونيل. بغيت يعني لي زيتيليزاتور اللي نورمالمون ندير لهم دوك الا عقلتو كنا خدمنا بها في لي اس ال في الراوتين اند سويتشين ملي كتقول الانترفاس نو اي بي انريشيبلز. نو اي بي انريشيبل سادير واخا تكون اون لين الانترفاس الا شي حد لونسا ليها البينغ ما كتجاوبش بحال كتصيفط ليه لا روكيت انريشيبل كتقول ليه راه جو سوي با سي اوبسيونيل. هذه الا بغيتو باش نكملوا لا حد ديجا انايا راه انا منعت كاع لي حتى حد ما يقدر يلونسي ليا شي حاجه من الاكستيريور ديجا راه سي با اوبليغاتوار. هذه
Donc, on a le principe, pour récapituler, on a un trafic qui est de l'externe, ou en plus, on a l'access list qui va bloquer tout le trafic entrant. Un deny, rien qu'un des deny. Ou on dire l'inspection, qui oublie seulement le trafic qui est autorisé, ou il est demandé à une inspection. Le retour dialogue et la réponse, il y a seulement les qui le firewall انها تدخل. يعني واخا بحال كيكري هو une ACL dynamique ديالو اللي عندها la priorité على هاد. Bien sûr les autres requêtes ما يعني حتى حد من l'externe الا بغى يحل معايا انايا la session ما غيقبلوش. بحال دابا السيرفر الا غيلونسي ان بينغ للبوست اللي لداخل. دابا البوست بي سي يقدر يلونسي البينغ للسيرفر، ولكن لو سيرفر lui-même الا غنلونسي بينغ 10.00.10 هادوش. داكوغ، حيت حتى حد من برا ما يقدر يبدا معايا لا كومونيكاسيون. شنو هما لي كومونيكاسيون اللي كنسمح لهم يدخلوا؟ سولمون لي كومونيكاسيون اللي دارت فيهم اون سيسيون اوتوريزي من الداخل. لي ريبونس ديالهم هما اللي مسموح لهم يدخلوا. مي دابا بيسكو السيرفر هو اللي بغى يبدا البينغ معايا ريفوزي. ولكن الا مشيت البي سي اللي في الداخل الا لونسيت ان بينغ للسيرفر 11.00.100 ça marche. علاش؟ لان من الداخل لبرا هما اللي ديجا في لا سي ال مسموح بهم وديجا ils sont inspectés. لا ريبونس ديال السيرفر يعني الاي سي ام بي ريبلاي اللي غيصيفط ليا مسموح بها الدخول. ولكن هو لوي-ميم الا غيجينيري واحد لا كومونيكاسيون غيبدا هو ويبغي يحل معايا، لا اوتوماتيكمون سي ريفي، لان كاينه اون اكسس ليست كي فا بلوكي تو. داكوغ فوالا. دونك هذا اون غرو هو سيباك. دونك سيباك شنو لا بروميير ميثود ولا لا تكنيك كومون faire fonctionner l'IOS du routeur comme firewall. Bien sûr, un firewall stateful, يعني avec état. وإن شاء الله la prochaine fois نشوفوا la deuxième technique اللي هي ZPF. Comment on peut rendre un firewall stateful, يعني avec état, mais avec la technique ZPF.